السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ وحشتوني جدا. النهاردة هعمل لكم فيديو بثلاث وصفات، والله هتدعوا لي جدا جدا وهتبقى في ميزانية حسناتي بإذن الله. قبل ما ابتدي الفيديو، اللايكات يا جماعة، عشان اللايكات مهمة جدا وبتوصل لكل الناس، والاشتراك في القناة. دوسوا على كلمة اشتراك بالأحمر، هيجيلكوا الجرس تدوسوا عليه. هيجيلكوا كلمة الكل تدوسوا عليها يوصلكوا كل فيديوهاتي. أرجوكوا يا جماعة اشتركوا في القناة عشان قناتي تكبر. وميرسي جدا. نكون نبتدي في أول وصفة. أول وصفة يا جماعة الزيتون. أكل الزيتون طبعا بيبقى جميل جدا جدا، وخصوصا لما يكون معمول بطريقة مميزة وطريقة حلوة، ويبقى طعمه تحفة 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 وحلو فوق الخيال. وكل اللي هتيجي ولا هيجي ياكل عندك الزيتون هيقولك عاملاه ازاي، واكيد اكيد هياخد منك الوصفة، لان هي والله بيبقى زي العسل، جميل جميل لدرجة خطيرة. واللي احلى واحلى ان هو بعد 3 ايام بالظبط هتاكلي منه. انت عارفة ان الزيتون بيقعد فترة كبيرة عقبال ما بيستوي؟ لا، الوصفة اللي هقولها لك 3 ايام هتاكليه وهيبقى تحفة، وهتدعي لي فعلا عليه، وكل اللي هياكله هيتبسط منه. بسم الله الرحمن الرحيم. بتجيبي الزيتون وبتقطعيه طرنشات، وبتجيبي راس توم كبيرة وبتدقيها نص دقة، وبتجيبي طبعا ايه البرطمان، وتروحي حاطة الزيتون، طبقة زيتون يعني نص البرطمان زيتون، وتروحي حاطة نص الكمية بتاعت التوم. وبعد ما بتحطي نص كمية التوم بتحطي نص الزيتون، وتروحي حاطة نص كمية التوم وكوباية زيت كبيرة. طبعا التوم يا جماعة بتبقي حاطة فيه ملح، واللي بيحب الشطة هيحط حبة فلفل يعني أخضر متقطع عليها، لا إما شطة حمراء. واللي ما بيحبش الشطة يا جماعة يحط ملح بس. وتروحي حاطة النص التاني من الزيتون، وتحطي كوباية زيت كبيرة، وتقفلي البرطمان جامد، وتحطيه في أي ظرفة من ظرفات المطبخ. وبعد 3 ايام والله كلوا منه يا جماعة، هتدعولي فعلا، بيبقى تحفة. بيبقى ريحته جميلة وطعمه جميل وناعم وحلو، وطعمه لذيذ جدا. طعم التوم مع الزيت، مع يعني بيخليه طعمه جميل كده وبيلمع، وبيبقى طعمه حلو جدا. والزيت والتوم يا جماعة بيخلوه يستوي مسافة 3 ايام، وتاكلوا بالهنا والشفا. تاني وصفة يا جماعة للشعر. ودي الوصفة دي يا جماعة والله وحياة ربنا سبحانه وتعالى، انا جربتها وعملتها لنفسي اسبوعين 2، لقيت شعري طول وبقيت فرحانة جدا. لان شعري كنت قصاه وكانت اخر شوية في الطول بتاعه، فكنت زعلانة ومتضايقة. فعملت الوصفة دي والله يا جماعة اسبوعين، لقيت شعري ما شاء الله طول شوية وبقى جميل. بقيت فرحانة لدرجة ان انا بدل ما كنت بعمله مرتين في الاسبوع بقيت اعمله 3 مرات في الاسبوع، لان طبعا قلت ايه بس بقى يبقى اي شعر هيطول اكتر. يا جماعة حاجة يعني الحاجات اللي احنا هنحطها حاجات طبيعية وحاجات جميلة جدا. بتجيبي ازازة زيت خروع، وازازة زيت زيتون. يعني بصوا يا جماعه، ازازه زيت الخروع بتبقى الصغيره دي اللي هي ب8 جنيه. وبسم الله الرحمن الرحيم. وازازه زيت جرجير. وبدل ما تجيبي، انا هقول لك زيت الثوم بس والله يا جماعه، انك انت تجيبي زيت الزيتون الطبيعي بتاعنا، وتجيبي راس توم وتفصصيها وتقطعيها انصاص بس، وتحطيها 7 ايام اسبوع بس في حته ضلمه، وتستعملي الزيت بتاعها احلى 100 الف مره من اللي بيتباع جاهز. وده انا جربتها بنفسي. بتروحي تجيبي الزيت اللي انت عاملاه اللي هو بالثوم، بتحطيه على الزيت الخروع وعلى زيت الجرجير، وتروحي حاطه التلاتة على بعض. وبصوا يا جماعه، لو في زيت جوز هند عندك اوكي، ما يحطي، ما فيش خلاص يبقى هو زيت الجرجير والكروع وزيت الثوم وزيت جوز هند، جوز الزيتون قصدي. بس احنا استفدنا ان هنحط زيت واحد اللي هو زيت الزيتون بالثوم، لان احنا هنعمله في البيت. ما عندكيش طولة بال ومش هتعملي، يبقى تجيبي ازازه صغننه اللي هي بتاعه زيت الخروع وزيت الجرجير، وتحطي عليها زيتون، وتحطي برضو نفس الازازه اللي هي الصغيره تجيبيها جاهزه زيت الثوم، وتقلبيهم مع بعض وترجيهم كويس جدا، وتكوني غاسله شعرك كويس.
وتدهني شعرك بيها الفروه جامد كده بصوابعك حوالين دائريات دائرات كده، وتروحي ومن اول شعرك كله لغايه الاطراف، وفي الاخر تاخدي شويه صغيرين كده على ايديكي وتفركي كده في الاطراف بتاعت الشعر من تحت، وتروحي عاملاها بتوكه او بنسه وتلبسي كيس مده ساعتين. عايزاه 3 اوكي، عايزاه تباتي بيه للصبح ماشي، بس هو ريحه التوم مش هتستحملي انك انت تباتي بيه، ممكن تحطيه بالليل وتغسليه الصبح. ودي يا جماعه والله والله تاني تحفه، مش قادره اقول لكم قد ايه. هتسيبيها وبعد كده تغسليه، وبعد ما تغسليه تدهني زيت زيتون، وبرده تعملي في تدهني في الفروه في اطراف شعرك، وتسرحي شعرك عادي. اتفرجي على شعرك مرتين في الاسبوع، اتفرجي لو ما كانش يبان من اول اسبوعين، يعني مش هقولك ادعي لي هتدعي عليا، لكن باذن الله هتدعي لي. ويا جماعه عايزين تعملوها مرتين في الاسبوع اوكي، عايزين تعملوها 3 يبقى خير واحسن، وبرضه هتدعوا لي على الوصفه دي. ندخل في وصفه التلميع، اللي هي يعني هنستعملها لتلميع المطبخ والحاجات اللي عندنا في المطبخ. بصي يا جماعه، لو عندك الازاز الفامي بتاع المطبخ الالمونتال، بوتاجاز بس طبعا المطبخ الخشب لا، لو المونتال اوكي. الحوض الاستانلس. بصوا يا جماعه يعني هقول لكم وصفه والله جميله جميله، هي جت ممكن تكونوا سمعتوها على النت، بس هي مش كلها، يعني مش هتبقى كل الكميه اللي انا حطاها دي هم بينزلوها، لا دي حاجه يعني خاصه بيا انا. بصوا يا جماعه، هتجيبي الكربوناتو ازازه الاول، يعني بس ما تحطيش في الازازه الاول، تجيبي طبق يكون عندك مش عايزاه غويط شويه، تروحي حاطه ميه اللهم صل على النبي، شويه ميه سخنه، وهتجيبي وتحطي عليها معلقه كربوناتو، ومعلقه ملح الليمون، ونص كوبايه خل، وحبه اللهم صل على النبي برسيل جل. وتروحي حاطه يا جماعه الحاجات دي كلها في الطبق وتقلبيها، الحاجات دي طبعا هتفور منك جامد. وبعد كده هتجيبي ليمونه كامله، هتقطعيها نصين طبعا، وهتحشي البذر اللي فيها وتروحي عصراها على الخلطه دي. هقول تاني: شويه ميه دافيين، كربوناتو، ملح الليمون، برسيل جل، ونص كوبايه خل. وبعد كده تقطعي الليمونه نصين وتحشي البذر وتعصريها وتسيبيها يا جماعه يهدوا خالص من الفرن، هتهدى بقى تبقى خلاص تمام. وتروحي ماليه بقى البخاخه، ورشي على الالمونتال وعلى كل حاجه عندك، الالمونتال، البوتاجاز، الحوض، الاستانلس الرخامه بتاعته والحوض نفسه. بصوا يا جماعه، والسيراميك طبعا ترشي على، بصي دي الوصفه دي بامانه ربنا هتخلي لك المطبخ يبرق، يبرق كده يبقى منور. وبرضه هتدعي لي على الوصفه دي جدا، لانها وصفه فعلا انا عملتها، حسيت ان انا عامل يعني المطبخ بعد ما عملته ورشيته حسيت انه وهم، حسيت ان الخلطه دي خلطه سحريه فعلا. هو معروف ان يعني الخلطات اللي بتجيلكوا على النت طبعا اللي هو الكربوناتو والخل وكده، لا دي المحتويات اللي انا قلت لكم عليها دي تكمل بعضها، دي كلها في بعض بتعمل لمعه والله، وحاجات بص بتخليكوا المطبخ ده بيبرق بطريقه ملفته جدا، جميله جدا جدا. ويا جماعه بعد ما تغسلوا بقى طبعا اللي هتلبس جوانتي اوكي، مش هتلبس جوانتي انا بعملها من غير جوانتي. بعد ما تخلصي خالص تغسلي ايديكي، وبعد كده اي كريم مرطب تدهني بيها ايديكي يا جماعه، والله هتدعوا لي فعلا على الثلاث وصفات. ويا رب تعجبكم باذن الله، وهنتظر اللايكات والاشتراك في القناه واعلانات والتعليق بتاعكم الحلو. وميرسي جدا يا جماعه، ووحشتوني جدا، ومع الف سلامه.